أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركة بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر. خلق الإنسان علمه الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام
والحمد ذو العسف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان والحمد العسف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولله الحمد صدق الله